في صينيه كنافه وفي شريمبو كنافه. انا النهارده عملت اللي بين الاثنين، صينيه كنافه بالجمبري. اختراع انا لسه مالفه، ما كنتش عارف هيطلع منه ايه بصراحه، بس لما عملتها طلعت بجد بيرفكتو. هاي اصحابي. اول حاجه هنعمل ايه؟ هنقشر الجمبري بتاعنا. نشيل بقى كيس الرمل ده، انزل عليه بملح، فلفل اسود، شويه كمون، بابريكا، ونفرمهم فرمه خشنه شويه. قوات المطبخ الخطيره دي بجيبها من سبارك الهوم، احلى كتير من المنديل ورق وبتعيش اكتر. هسيب لكم الاكونت بتاعهم تحت الفيديو. هنقطع لنا بقى بصل، هنقطع لنا كمان فلفل، فلفل الوان بالمره، اخر حاجه فلفلايه حمرا كتير. الطاسه بتاعتي سخنه، هنزل فيها بشويه زيت زيتون حلوين كده. هبدا انزل دلوقتي بالخضار اللي انا قطعته، رشه ملح، فلفل اسود، سنه كمون، وسنه بابريكا، واقلب، وانزل بشويه زيت زيتون صغيرين تاني، وبعد كده انزل بالجمبري اللي احنا قطعناه. هجيب بقى الكنافه بتاعتي دلوقتي واغرقها سمنه، هبدا بقى افركها كويس قوي. الصينيه بتاعتي بقى اللي هدخلها الفرن، هنزل فيها بشويه سمنه حلوين كده في القعر، بعد كده هنزل فيها بالكنافه. هننزل اول كده بطبقه جبنه موتزاريلا، بعد كده هنزل بالجمبري اللي احنا عملناه، طبقه جبنه موتزاريلا ثانيه على الوش كده، بعد كده ننزل بطبقه الكنافه الثانيه على الوش. اخر حاجه بقى سقسقه شويه سمنه كده على الوش. دلوقتي بقى هوديها فرن متسخن على درجه حراره 180، حته سمنه حلوه كده. بعد كده هنزل بروس الجمبري اللي احنا قشرناه تقليبه محترمه كده، هنزل ببصل وجزر وحبه كرفس، واقلب الكلام ده، شويه ملح، فلفل اسود، شويه كمون، وانزل بقى الكلام ده كله بميه مغليه. هقلب بقى الكلام ده كويس قوي. دلوقتي بقى الكنافه بعد ما خرجت من الفرن وهي سخنه هنسقيها بشوربه الجمبري بعد ما برد.